السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش تصايبوا هذا لو بلان هذا في اون بريزونطاسيون باوربوينت بخطوات جد بسيطة، ومنها نيت غادي تعلموا لي زانيماسيون. سي بارتي. دونك اول حاجة غادي تحاولوا تصايبوا هاد لا فورم هادي كيما غادي ندير ليها انا. هاد لا فورم اللي غادي تكون على شكل واحد لاصا اللي هي غادي تعلقوا فيها هادوك المكعبات الصغيورين. دونك لا فورم اللي غتكون ريكتانغولير بلوتو لونغ، غادي نصايبوا ليها ان رومبليساج بيرسوناليزي. دونك هاد لو رومبليساج هذا كيف ما كتشوفوا، حنا ما بيناش نديرو رومبليساج اوني غري، ما غاديش نديرو ليه بحال هكا، وانما غادي نكليكيو على هذيك البيتيت فلاش اللي كاينه تحت لا باغ، ونديرو ليه ان رومبليساج ديغرادي كيف ما كتشوفوا في الجنب ديال الشاشه. دونك حاولوا ديروا في الوسط، في هذيك البانو يكون الوسط ابيض وفي الجناب يكون لو غري كلير. دونك هذيك لاصه كيف ما قلنا كتجي بهذه الطريقه هذه. ندوزو دابا لي كوب كيفاش كنصايبهم. اول حاجه غادي نكريو دي كاري، وهاد لي كاري هادو باش يجونا مقادين كليكيو على الزر ديال الشيفت او ميم طون. دونك هاد الكاري هذا حيدوا ليه الكونتور، لا داعي انه يكون، ومن بعد غادي تكوبيو 3 كاري بحال تكوبيو من هذاك لو كاري 3 دو زوتر كاري. دونك هذاك لو كاري هذا نبدلو ليه لا فورم ديالو اون فورم 3 دي بحيث اننا ناسسو في الاخر هذاك لو كوب. دونك غادي تتبعوا نفس لي زيماج اللي كندير انا بور كريي هذاك لو بلان en 3 dimensions. D'accord. صافي ملي كتكونوا هاد 3 ديال لي كاري بحال هكا غادي تحاولوا تجمعوهم. ملي غادي تجمعوهم بهاد الطريقه كيف ما كندير باش يعطيكم ان كوب. دونك شفتوا هاد الكوب في الاخر كيبان زعما حنايا باش غنعطيو هذاك المظهر ديال الكوب غادي نبدلو ليه لي كولور. مي قبل غادي نديرو ليه لو غروبمون هادوك كاع هادوك لي كاري اللي درنا، غادي نسيليكسيونيهم كاملين مره واحده ونديرو ليهم غروبي. ملي كنديرو ليهم غروبي كيعاوننا انه ما يتخربقش لينا الكوب، ماشي كل مره نحركو شي حاجه تمشي لينا حاجه. دونك غنبدا دابا انني نبدل ليهم لي كولور. تقدروا تختاروا لي كولور اللي درت انا، كيف ما يمكن لكم تختاروا دي كولور على حسب الذوق ديالكم. غير هو ديما حاولوا الجهه اللي فونسي في لو كوب تكون على جهه وحده باش كاع لي كوب يكونوا لوجيك، يكون هذاك الخيال جا في جهه وحده. يعني الجهه اللي فونسي كما درت انا درتها على اليسار. دونك غادي نكوبي هذاك لو كوب كامل وغادي نعاود نحطو. تقدروا تخليو ليه نفس لا كولور، ديروهم كاملين بلا ميم كولور، كيما تقدروا تبدلوا ليهم لي كولور كيما قلت على حسب الذوق ديالكم. المهم انا غادي نحاول نسويفي هذاك لو موديل اللي عطيتكم في الاول، وهذاك الشيء كيبقى يعني لي كولور وهذا الشيء ديال التشخيص غيبقى على حسب الذوق ديالكم.
ندوزو دابا لي تيتر. كيف ما كتشوفوا غادي نسويفيو لي ميم ميزون فورم، بحيث اننا نكتبوه بكاليبري لايت كون بوليس، و لا طاي تكون 32، وغيكون لو تيتر غيكون مكتوب اون نوار باش نتفاداو هكا لي كولور شارجي. هكا لا فورم غادي تكون. من بعد غادي نكوبيوهم وغادي نديرو لا ميم ميزون فورم على كاع لي تيتر. غادي تحاولوا تالينيو هاد لي تيتر باش كاملين يجيو في نفس الصف وما يكونش اختلاف بيناتهم. انا كنرقم هاد لي تيتر، نتوما من طبيعه الحال غادي تحطوا لي تيتر ديال لي بروجي ديالكم. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نغروبيو كل كوب مع التيتر ديالو، نسيليكسيونيو لو كوب اي لو تيتر على فوا ونديرو ليهم غروبي كيف ما كتشوفوا. هاد العمليه هادي كتسهل علينا لانيماسيون، باش ملي نبغيو نديرو لانيماسيون ما يبقاش كيطلع لينا بالواحد ويبداو يتخربقوا لينا الترتيب ديالهم. هاد الطريقه هذه كتسهل بزاف لي زانيماسيون ديال البريزونطاسيون. دونك كل كور ملي كيتغروبا كنديروا ليه انيماسيون ديالو بوحدو وكنختاروها ليه في الشكل اللي بغينا. دونك انا اختاريت هاد الانيماسيون بالايي الفوق، وكل واحد غادي نديرو بنفس الانيماسيون ولكن ندير ابخي لا بريسيدونت، يعني من ورا ما كيطلع كل جروب الجروب الاخر عاد كيتبعو، ماشي كيطلعوا كاملين في دقه واحده ولا شي حاجه اخرى. المهم كاملين نديرو لهم ابخي لا بريسيدونت باش يطلعوا بهذيك الطريقه اللي بغينا حنا كيف ما كتشوفوا. بقات لينا اللمسه الاخيره في هاد الديابوزيتيف هذه، هي لو بلان. دونك غادي نكتبوه حتى هو بطريقه اللي يتماشى مع لي كولور اللي ديجا اختارينا. انا اختاريت لو كري باش يبان هو لو تيتر زعما بوحدو، ما يمكنش نديروه بالكحل باش ما يتغلطش لينا مع لي تيتر. دونك كتبتو اون غري فونسي اي بوغ لاكسونتيي ونعطيو هذيك اللمسه نديرو واحد بتي تيغي لتحت هكا كيف ما درت ليها، وغادي نديروها اون روج. كيف ما كتشوفوا. دونك دابا نديرو اون مود ديابوراما. هذا هو الشكل النهائي ديال البريزونطاسيون ديالنا. ومن بعد ما شفتوا لا فيديو كنتمنى تخليو لي الراي ديالكم في لي كومونتير. الا كان عندكم اي انتقاد اي تدخل مرحبا به. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تكليكيو سور لايك وتابوناو عندي في لاشين باش نبقى نقدم لكم ديما دي بريزونطاسيون في لي موديل اللي يقدروا يناسبوكم وبزاف د الحوايج ان شاء الله اخرين غادي يجيو. شكرا بزاف.